تعالوا بقى علشان نجهز اللانش بوكس الايتن. هحط لها حاجه كده خفيفه تفطر بيها الصبح، حاجه كده خفيفه خالص. جبت اللانش بوكس وحطيت لها محشي. المحشي انا لسه عاملاه من شويه علشان طبعا تاخد منه وهي رايحه المدرسه. هحط لها ايه مع المحشي ده؟ محشي بتنجان وفلفل وكوسه، بس ما كترتش في الكوسه والفلفل علشان الكوسه هي مش بتحبها اصلا والفلفل مش بتحبه قوي برضه، فكترت اكتر حاجه بتحبها هي البتنجان. تعالوا ما اقول لكم هحط معاه ايه. طبعا احنا الصبح كده فلازم تاكل حاجه خفيفه. هحط ايه معاه كمان؟ تعالوا هحط فراخ. حطيت لها كده نص فرخه. تعالي يا ايتن وريهم اهو. حطي الورك التاني ايتن. تعالوا بقى كده جهزت اللانش بوكس. حطيت محشي مشكل بتنجان وفلفل وكوسه وكمان نص فرخه، حاجه كده بسيطه خالص علشان تفطر بيها الصبح، حاجه كده ترم عضمها على الصبح. تعالوا بقى ما اقول لكم هحط ايه معاه. تاكل وتخلص لازم تحلي. تعالوا بقى ده الحلو. هحط لها بسبوسه تحت محشي وفوق بسبوسه. حط لها بسبوسه تشكيله اهو. هو ده اللانش بوكس، حاجه كده بسيطه وحاجه كده ترم عظمها الصبح اهو. من تحت محشي وفراخ وكمان من فوق بسبوسه. هو ده لانش بوكس خفيف كده تفطر بيه الصبح. ما حبيتش اكتر كده في اللانش بوكس الصبح علشان طبعا برضو احنا الصبح ما ينفعش تاكل حاجه تقيله، فحبيت اعمل لانش بوكس كده خفيف خالص وحلو كده الصبح. بس هو ده اللانش بوكس بتاع النهارده.